عييت عمي رابح؟ ها؟ ايه، الدروج عياوني. راس شاب والركبة خداعة. ايوا انا نضل البحر هو اللي خداع. لا يا معمر لا، البحر ماهوش خداع، هو اللي راه عايش فينا. على كل حركة الحق، بقى على خير عمي رابح. سلامة سلامة. اسمعي اسمعي يا زيرة بالتالي. هيا غاولي زربي زورة العمرية مدينة بنت الأخضر عايشة الدواتية خدوج المقراني. يلا غاولونا. واسمك؟ معمر. واش تخدم؟ حوات صياد. مدينة. كيفاش راكم عايشين هنا؟ كيفاش عايشين هنا؟ اللي يجيبوا الليل يديه النهار. الزلط وتفرعين والحمد لله. كي الفلاح كي الصياد. الفلاح حاصل في السكة والبشنة وحنا حاصلين في الشبكة والسردينة. واش تخدمي؟ شحال تسوى السيارة كيما هادي؟ انت من العاصمة؟ صباح الخير معمر. صباح الخير خالتي علجية. أنا جبت لك شياحة خالتي علجية. كثر خيرك. كثر خير ربي. سمعتك تتكلم على الحوت، وين راه الحوت اللي جبت؟ أو هنا. وين هنا؟ ما كانش. في القفة. كيفاش ما كانش؟ ما جبتوش معاك، شوف وين نسيته. ايه سواسو نسيتها في السيارة. سيارة؟ واش من سيارة؟ سيارة الفلوكة كيف كيف. السيارة برك تسوى 3 ولا 4 ملايين وحنا مازلنا بالفتيلة والكيك. رفدي راسك. واش بيك مع صباح هكذا كي العجايز؟ ما تعرفيش تضحكي شوية، أنا نهضر معاك. هاكي الحمام انت وخاتي على الجيه. نحي عليك هذا القردون، ما ديريش الحنة. واش بيك 12؟ راك تحسن اخي واحد. حطي العجز بارك الله فيك 500 تفضل 300 يقعد. وعلاش البارح 300 واليوم 500؟ البارح بارح واليوم اليوم. قدروا الشعير يبيعوه ب 300. يقدروا الساعة شغلهم وانا شغلي. نعل بليس معمر. واش نعل ما كان لا بليس لا معمر. 500 تفضل 300 يقعد هنا. بزاف عليك يا معمر. بزاف. ها بغيتو تمصونا دمنا وتكدونا العظم. ها انت يا سي خليفة مثلا ديال من ديك l'usine والحواش والكاميوات والملايين اللي في البنكه. انت يا عندك قهوة وحمام و404. انت يا عندك جنان وحانوت لبان في شرشال، وانا واش عندي؟ معمر واش عنده؟ فلوكه راشي وعرق جبيني. كي نكونوا حنايا خدامين اللي انتم تكونوا راقدين لاباس عليكم وحنا البحر يهد فينا، تجيو الصباح كي السماصريه رفد منا وبيع عليه وخذ حق المكاس، خبزه سخونة طاحت على سلوكي راقد. والله يا هاد الحوت انا نرمي يمه يمه في البحر وواحد فيكم ما يزيد يده. اتهدم يا معمر. لا اطلقني يا معمر. يا معمر. علينا صحيح. هيا امشي امشي. هيا معليش يا بنتي ساعفي، الزواج ماهوش سهل. ناس زمان قالوا المرأة صبرت بيتها عمرت. ساعفي ساعفي وسمحي من حقك. كما كان الحال هو راجل، الراجل ماشي عيب بدا يسهر ويشرب وما يدخلش بكري. لكن ماشي هذه المرة الأولى، هذه 7 أيام تلت فيها سيرتو ضربة واحدة. كل انتي سحروه، سمح في السيادة، لا خدمة لا زدمة، سردي الأخراني راه يروح له في الشراب، يزعف على حاجة ما كانش. ما فهمتش، غير نتكلم معاه يطير فيا. استعمار جديد يمصونا في دمنا وحنا نتفرجوا، قابلين راضيين وساكتين. كاينه ايه واش يدير الميت في يد غسالو؟ نحكي صبر روحك بدوك المثال، هذاك الشيء اللي مازلنا راقدين. صلي على النبي يا معمر. حنا صح. ما نزيدوش نبيعوا رخيص، ولكن الاخرين ها قادوريس طاهر والجلالي. ايوا شفت كيفاش؟ أنا عارف. انا يظهر لي ما بقات الا حاجة واحدة، ياك يقولوا يد واحدة ما تصفق، والمحاميه تغلب السبعة، ياك هكذا. ما لا يلزم الصيادين كاملين يتفاهموا مع بعضهم بعض ويمشوا اليد في اليد، وحتى واحد ما يطيح السوق على الاخر. مستاشو السعيد البارح باعوا ب 3000 فرنك صندوق نتاع ال crevettes وسردين غير قول باطل. هذه هي الدنيا، كل واحد يخمم غير على صلاحه برك، ما تتفرق غير فينا وفي الشعب. انا باش نصوروا هذاك الصور دي هذاك والشعب يقطع من لحمه باش يشتري قطع الحوت. ايه هذاك اللي كان خليفة ويحوس عليك ورا او برا. قول له يجي، مول الضرسه هو اللي يحوس على الكل. ارنشع خليفة المركانتي راهو يحوس عليا. هاو جا. السلام عليكم. سلام. ريح. لا ما نطولش. وين يا جماعة؟ درك نوليو. مصيبة نتاع الصح، ان شاء الله برك يتفاهموا. هو ما نظنش معمر شوية عاصي. مالا ما تفر كيما قال الشيخ ربيع غير فينا احنا. بصح يا خويا كي تولي الصح معمر عنده الحق، هما دايرين ملاين وحنا دايما على يتفرغوا والاخرى ما فيهاش. يا ترى واش صار؟ خلاص ما نجيش نخدم. خلاص داك المنام. صباح الخير خالتي العلجية. صباح الخير. مازال راقد؟ كالعادة أو راقد. ربي يفرج، ربي حنين وكريم وما فيه غير الخير. نسهلوا؟ ايه نسهلوا هاك. وين يا جماعة؟ ماشيين للجزائر. كان مضرب معاكم؟ هيا. اسمع حياة. حياة كيفاش؟ ها؟ حياة ما يكفيش، والكنية تاعها تعرفها؟ ما على باليش. وتعرف وين تخدم؟ ما نعرف. راني شافي كانت عندها 404 بيضة. عندها واحد الشعر خروبي، والعينين عينين ما هم ازرق ما هم اخضر ما هم عينين شهلين، واللبسه لبسه عصرية. شعر خروبي واللبسه عصرية. يا اخي معمر، يا اخي يا حسرة يا معمر، الجزائر كبيرة، هذا شي جاي وشي رايح. الجزائر مخلطة يا معمر، وين رايح تصيب هذوك هذه؟ وين؟ قلت انا ولا ربما شكون يعرف. هاي اشرب ومن بعد نشوفوا كيفاش نديروا. معمر هاي عندك السكنة، الدار هي دارك، دير كيما تحب. انا دوك نروح، واذا كان جاو هذوك صحاب les biens vacants ما تنساش تقول لهم بلي راني مسافر، وباللي انت ولد عمي خليتك هنا باش تعس. واذا كاش ما كاين راه عندك رقم التليفون، تليفوني لي التبرنا ولا الفيلا. معمر تفكرت، اذا كان حبيت تخدم عندي في تبرنا راك انت هو مول المحل. صح، خليني نفكر شوية ومن على ايامات راني نرد لك بالخبر. طيب كيما تحب. هاي على في الامان. صح. العب غدا نلعب. بازوكا العب العب يا بازوكا. سي محمد عطنا قالوا الله يعفو عليك. ها؟ قالوا الله يعفو عليك. صحة صحة صحة. شاد شاد صحة شاد صحة. معمر معمر، عقلتني شكون انا؟ اسمح لي ما عقلتكش. محمد وليد الامام تاع التنس. ايه وليد الشيخ علي. ايه راك كبرت يا سيدي، راك الله الله يبارك. يسلمك. واش راك هنا في العاصمة درك؟ راني نستنى هنا في واحد. واش راك تستنى في كاش واحد هنا؟ لا لا، غير واحد جا يشوف واحد خدم هنا معنا في الشركة ولا؟ لا لا، جا يشوف المدير برك. محمد جيت تفطر؟ هاني جاي، اسمح لي نروح. بقى على خير. بسلامة. الو رشيد، صح انا معمر. لا بس اوا ما لقيتهاش. اسمع، تليفوني تلك على هذيك الخدمة اللي قلت لي عليها. ايه في تبرنا نهار الاربعاء. صح صح صح، النهار الاربعاء على 10. ايه في الامان. شكون؟ عمك رابح. مرحبا بك عمي رابح جوز. الله يسلمك. صحة بنتي. جوز عمي رابح. ايه بسم الله. الله يحفظك يا بنتي. يا ربي يا رب. تشرب قهوة؟ أنا ما يلزمش، عندي كبدة. ريحي ريحي. واش راكي؟ واش راهي صحتك؟ واش راك؟ الحمد لله. وانت واش راك؟ أنا كيما حب ربي يا بنتي، كيما حب ربي. جبت لك هذو شوية مصيريف برك. بصح قسمان تاعكم انت ومعمر. معمر ما راهوش هنا. حتى ما راهوش هنا حقه ما يضيعش، وحقك انت ثاني. صبر صبر يا بنتي صبر، ياك يقولوا صبر ينال. انا سمحي لي يا بنتي نسهل. لا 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 اقعدي اقعدي اقعدي، الله يحفظك، اقعدي اقعدي، ابقي على خير. سلامة. شوف كمتو جبتو ليا جيتو بالدماغ طاح جاو ناس سلكوني. يا سكتنا يا حم والديك، راك سرعتنا يا اخي. بركة ساعة. اسمع روح. نعم اخويا، واش تا كاين؟ واش مرات اللي جبت لنا؟ هذا مش حوت هذا. فايح يا اخو. هذا فايح. Premièrement demandé لك friture de merlan، ماشي قلت لك سردين. زعما ما راكش ولد بلاد، هذا حوت فايح وتقول لي friture de merlan. ما demandé تلكش، قلت لك جيب لي friture، ما نعرفش friture de merlan ولا. يا اخويا درك نجيب لك المعلم ال patron هضر معاه. راسك المعلم ديالك هذا. صحة تلعب. وخف ما تطاش. استنى ما تعلقيش، ما تعلقيش، استنى استنى، ما زيدوش، استنى استنى، ما تعلقيش، استنى نتفاهموا، ما تعلقيش. اش بيك؟ الو الو الو. بنت عمي ها ومن شرا وحده. Ben heureusement ما عنديش معاها دراري parce que j'étais obligé نروح لفرنسا على خاطر الخدمة هنا ما كانش. Ben في فرنسا j'étais obligé نزوج مع رومية، زادو عندي زوج دراري اسيدي ما عليناش. Ben j'étais obligé نولي لبلادي. نقول لك الصح، لقيت l'appartement الخدمة الحصون في الحقيقة ما خصها حتى شيء. Tout à coup un bon matin قالت لي au revoir، دات دراري وراحت. قالت لي نروح ل Clermont-Ferrand en vacances عندي معاها. درك صافي عام ونص ما شفتهاش. ال saloperie نتاع الخداين. ومن بعد؟ Ben ومن بعد نقول لك انا حاجة صحيحه، هذاك mon chéri mon lapin mon coco ben كلشي في ستين. Finalement انا راك تشوف فيا il m'a jeté comme une chaussette trouée. اسمع يا. انا نشربو يا ولد. ما يجيلك تشرب حتى حاجة. تعرف واش تكون انت؟ انت شماته. انا شماته؟ شماته، مرة تهرب عليك يا اخي شماته. انا شماته؟ شماته. Eh ben بلا يماك غير je vais te faire la peau moi. بلا يماك غير je vais te faire la peau. عمر واش بيك؟ بلت. بلا يماك غير je vais te faire la peau. راني حملتك بزاف، من اليوم ما تزيدش تتكل عليا. انا نشربو يا ولد. Round and round. You can understand everything she say. Said you're happy and free. I was running for you all night long. If you wanna come back, I'm running for you. I say, sing it round and round and round. Yeah. اليوم يجي البابور الجديد. شراه من عنابه. شراه التشلويش والسلوقي تحت القفه، خليفة النبي. استغفر مولاك. استغفر ولا اقعد، رحنا فيها والحمد لله. هاو خدعنا بصلاة النبي. واش خدع؟ والله غير يخدع غير روحه، راك حاسب يدوم له هذا الشيء. لا لا، روح انت نحيلو البابورات كامل شراه وشراه حتى العباد قبل ما نبيعوا له كنا حرار. اما درك يحكم بحكامه، ربي الفوق وهو لتحت. هلكنا نتاع الصح. انا زوجت ولدي، اذا كان تسحق دار نسلف لك. وانا نهار اللي بنيت دويره وعاودت القرمود. قالوا ترحيو كي طيبات الحمام، كنتوا تخملوها من قبل. عنده الحق، اللي ضربته يده ما يبكي. غير بين القهوة والسكر والزيت الشهرية طارت. خيط الشبكة يا حميده، خيط. حاجة شريتي جديد ها. والله غير خدمها، غير قول خدمت باسكافينو. هاوليك ها، هضر على الكلب وحضروا الهراوه. سعيدو. انا شفتوه؟ هذا يا وعدي بابور بالصح. ما عندك ضربه بالفاس خير مع شاب القادوم. رقع الشبكة يا حميده، رقع. ونسيت نسلف لهم الفلوس. وحازت عند ولد لا خار باباه لا خايف من وليده، ومع هذا نعرف اللي يضلوا يشتموا فيا ويسبوني ويقطعوا في دار. هيا انت شاتك لله، جبت لكم حقكم انا؟ لا لا لاباس علينا، ما خصنا حتى شيء الحمد لله. لا القضية ماهيش ثم، كاين مسائل مضبوطة. بودي لتعطينا ايضاحات تتعلق بحاله النساء اللي تخدم عندك هنا في المعمل والاجره نتاعهم، كيفاش تخلصهم بالشهر ولا بالنهار، ويا هل ترى حقوقهم المهنية والاجتماعية مضمونه والا لا؟ حقوقهم المهنية والاجتماعية ضايعة وغير معترف بها هذا السيد. وحنا بالنسبة لنا كديوان جزائري للصيد البحري احد الاهداف هو تكوين اطار شرعي للعمل والتاجير باش ما يعودش الصياد محقور مذلول، باش تكون شخصية جديدة، مواطن جديد، مواطن اشتراكي. ما خرجتوش اليوم؟ هو البحر مهول اليوم، ما نجمناش نخرجوا. واش الخدمة حابسه شوية؟ لاباس الحمد لله رانا نخدموا. لا راني نهضر لك على الفلايك، ما رانيش نهضر لك على الكراسة ولا النجاره ولا الميدات. الفلايك على مراد الله، ولكن لو كان حبيت يا سي قويدر. وكان نحب، بصح ما نحبش. والله يا الفلايك نتاع خليفة ما يدخلوا المحلي مادام يحب. او عنده زوج فلايك مكسرين. على بالي. وعلاش؟ كيفاش؟ علاش؟ على خاطر نفحت لي نرقع الفلايك نتاع الناس كامل باطل، وهو ما نرقعلوش فلايك نتاعو بالملايين. فهم؟ يحب يزيد يشريني كيما شرا الناس الاخرين. اواه نبات بالشر ولا طعم عكاس. هاد المحل هذا كان يخدم فيه جدي وكان يخدم فيه بابا، وما زلت نخدم فيه انا حتى نهار نموت. ماشي يجي سي خليفة يحب يردني خديم عنده. قالوا جاو زوج عباد من الجزائر، صحاب السينما ولا صحاب التلفازه ولا ما نعرف، باش يواسيو فيلم. او ايه نعم، باش يواسيو فيلم علينا على الصيادين، اشحال نخلصوا، كيف نعيشوا، واش نخموا على الاشتراكية وما اشبه. غير البارح كانوا عند السي خليفة وسقسوه على بزاف صوالح، بصح راهو خايف. اما لو واقيلا الحكومة بدات تطلع على الخرايف. ماشي الحكومة، صحاب السينما. Eh ben justement، اذا داروا عليك فيلم يا كبدي والشعب كامل يمرق، راهي بومبا. واش بيك؟ والله يا خليفة غير يسيب روحه. اوه ما نظنش يا سي قويدر، هو راه دخلها في كل مضرب وحتى في الجزائر وعنده الكتاب، وما تخافش عليه يا حسراه. هاي هاي بسم الله، هاي ارا شو نضربوا حويته. سمعتوا واش راهم يحكيوا على خليفة؟ لا. البابور الجديد اللي راه هنا. ايه على حسب ما راهم يقولوا شراه بال trafic ونص سومه على l'OAPI بالذات. او خدي على l'OAP تاع هنا. لا ماشي تاع هنا، تاع الجهة الاخرى. يا حسرة على المشاكل، ما تعرف منين تبدا ومنين تخلص ومن كل نوع. ماهوش غير هنا، في القالة، في بني صاف، في الغزوات. بناء الاشتراكية ماهوش سهل. أولا مخصوصين في عمال ذو كفاءة، مازالت الرهبة، الأغلبية يخافوا يخطيوا القطاع الخاص ويجيوا للقطاع الاشتراكي، يفضلوا المعلم الحر ولا الحكومة. ثانيا هناك أعمال تخريبية داخل الديوان نفسه على مستوى بعض من الوحدات، لأن أعداء الاشتراكية ما همش غير في القطاع الخاص، وكاين بعض المسؤولين في المؤسسات. على بالكم كل واحد يجبد الغطاء لجهته. سنين الواد المدينة كي زماني حسرة، واش تسوى العاصمة قدام هذا؟ هاي تنشر في الحوايج 3 سنين باطل، نطلب منها السماح ولا بأس. كي زمان خير من زمان. لكن نلوم عليك، لا برية ولا خبر، لا طابت ولا تحرقت. ما قلتش زوجتي خليتها شابة صغيرة، ما كان حتى واحد اللي يتكلف بها. كيفاش راهي عايشة؟ هذه ظلمت فيها بزاف يا وليدي. ياك بنت سيدي معمر وزوجت بها على الشرع قدام ربي وعباده، ماشي حق عليك ترميها في شوكة وتسل خيوطك. لو كان شهر ولا شهرين نقولوا 3 سنين، هذه جبدة يا وليدي، ما يخفاكش الناس تهدر. عشاوة راك تعرف العادة. والشيخ الحسين هو اللي مازال؟ أواه دايم الله. وانت خالتي علجية ما تشوفيش خلاص؟ تاع وجهي يا وليدي، زمان كنت نفرز شوية بين الليل والنهار، ما دق ظلام في ظلام. وكان من العالية الله يسترها وينورها اللي راهي قايمة بيا، رويحة راهي خفقت وفرفرت ورجعت لمولاها. والزوج خالتي علجية مقفصة وفارغ. هذوك انا يا وليدي هربولي، داروا بحالك عندك. المفيد راني نشوفها ونكلمها، بصح ما نضمنش، جرح سنين ما يتداوى في ساعة. قدامنا في الخرايفات. يا بحر يا عزيز علينا، ليك جينا قاصدين، ياك من الخير نتاعك اللي احنا منه عايشين. يا بحر احنا جيرانك، تعرفنا كلنا صيادين، طول الليل فوق سطحك والشبكة في ايدينا منتظرين. أمواجك القوية ما ترحم أطفالنا الجيعانين. باسم الرب اللي خلقنا ارحم صغارنا المساكين. والجار يا بحر ما يخدع، وصى عليه خير المرسلين. اعطف علينا وارحمنا، وصلنا للشط امين. نرجع لولادنا بخيراتك ونعيش كلنا فرحان. مالا كامل باعوا؟ غير سعيد وعمار اللي ما باعوش. غير سمعوا بك رجعت حبوا يشوفوك. ما جاوش البارح الحضرة؟ ما جاوش، ما شفتهمش. ايه واش تحب، شرا نص تاع البلاد وحاب يستولى حتى على الزاوية. الزاوية؟ نعم ايه نعم. القرنيط حب يضمنها هنا وليه؟ و passeport الجنة حب ياخذوا من الزاوية. والسي الباهي؟ سي الباهي هذاك ملي مشيت لتوف لو كان تاعو حابسه حتى الشقف زاد باعو. صح، اما نروح نحوس على السعيد وعمار ونعاودو نتلاقاو. بقاو على خير. سلامة. ونمشوا اليد في اليد بعدو باش نتغلبوا عليهم، وما يلزمش واحد يطيح السوق على الاخر. 17 18 19 20 21 22 23. عندكم 27 روجي، 36 قمرون و23 مرنوز. وين؟ خلصنا. الاخر؟ الاخر فرات 40 صندوق. التيارت مازال غير قول منا على نص ساعة. صح، كلهم سبعة. سبعة ما عليه. موسى تنجم تسهل. انا وحدي ما جاش اليوم. استنى شوف شكون. العمري امشي مع موسى. خلي هذوك الصنادق يلا ازرب. ازرب. واش بيه الاخضر ما جاش اليوم ثاني؟ ماشي غير الاخضر، كان واحد اخرين ثاني راهو خربها علينا. معمر. معمر وذاك الشيخ تاع الزمان. معمر راه يجوز وانتم على بالكم وحتى واحد ما جا قال لي. طوالو قرونكم ها؟ والله اللي يسمع له ويتبع راي التلف غير يمس القارص. تلعبوا بالخمسة انت اولادكم ها؟ صحة اخبار جيبوه تولا. في غادي يمينة في غادي يلا يلا ايوه يلا يلا. دودو واش تعمل كي جا معمر؟ ومن بعد كي جا معمر طاح السماء يدير 10 يقرص. لو كان انا كيفك سمح فيا 3 سنين والله ما نزيد نعاشرو ما نزيد نشوف في وجهه حتى اليوم القيامة. ياه يعطيك الصحة. وعلاش؟ ايا سكتي انت ما تعاوديش هذا الكلام كما كان الحال مولا بيتها قدام ربي وقدام عباده، ما تنجمش اليوم تنكرو ولا تبدلو بالغير. زيدوا بزيادة السباع غير الوقفة نتاعو وتصويرات. هاك رجعت صحة ومن بعد؟ ياك هو اللي راه معلم تاع بابورات نوافي. بصح كان في فرنسا شفتيه درتي معاه. كنت حسب راح نلاقيك بالزرناجيه ندير وحده بالقلال والقصبه والغايطه والزغاريتو والكمد كلشي في مصارني. ما ملك لي حتى شي مسار والحمد لله. على خاطر ما كنتش حاسبني امراة ادميه، كنت بعينك عايشه برد الخرشه المغلطفه، ها حرت عليها كيما تحب. خليها كالحجره في الدار، رميها كي رزمت الحوايج المسخه في شوكه. طيبي غسلي دودري كنحلي العمية بربع حيوط واستنى سيدك يرجع مولا بيتك من الخدمة، حطي له الماكلة يتغدى. ترديش في عينيك الحياة والحشمه يا طفله، راجل راجل والمراة مراة. راجل راجل والمراة مراة. راجل يقدر يغيب على بيته 3 سنين يدير واش يحب، يزهى يروق يتمولك، والمراة لنار بحيوط. على خاطر احنا ما عندناش قلب ومحنه ومحبه، احنا ما نجوعو ما نعطشو ما نشهاو. خليونا غير الدموع والبكا اللي تسعرفونا به واللي بالك تفرقنا من الهوايش وتقربنا من الادميين وما نعرف. بكا والصبر، بكا والتمجاد، البكا والنديم، على خاطر نتوما عيب. الراجل ما يبكيش، المراة حاشاكم. هذوك اللي قلت عليهم. ايه هذوك اللي لهي. غدوه ما ساقهمش ها؟ ما عليه. هيا. هذا هو اللي سلكنا يا عمي ربح. خليفة زاد قوة وحنا وحدنا ما نجمولوش ما بيدرانا مشتي. كل واحد يخمم غير على صلاحه. بابورات شراهم، الهبات شراهم، الدنيا كامل شراها. يكروه يبغضوه بصح يخافوا منه، واللي تهضر معاه يقول لك واش يعمل الميت فيه يتغسلو. عنده الدراهم، عنده الكتاف، وعنده حتى القوة. وحنا تاني يا عمي ربح عندنا قوة عظيمة لو كان جينا متحدين في إطار منظم، ماشي غير هو. والإطار الوحيد هاولك الإطار يا عمي ربح. حق مخلاف الحكومة اللي تنجم تكسرو. معلوم. كاش واحد آخر. الحكومة هي أنت، أنا، هذاك، وشنو هي الحكومة لو كان ماشي أنا وأنت؟ عمي ربح، أنا نروح راني طول من العشية نجوز لك للدار. صح. بقى على خير. السلام عليكم. معمر تفضل. الإخوة من العاصمة. صحيت. أهلا. صحيت. اهلا معمر، كيف الاحوال؟ لاباس الله يسلمك. معمر صياد قديم، كان غايب 3 سنين وهو اليوم رجع لنا. صباح الخير معلم. صباح الخير. هم زادوا جاو هذوك الزوج تاع الجزائر. قلت لهم راهي جاي. لا طب مانيش عارف. لا خليهم يستناو. شفت مازال ما يبانش هذوك الزوج طوعان. كنا ناكلوا في رزق الناس عاوزين يفهموا هذا شحال هذا كيفاش هذا قداش. قال لك يوزيو فين ما يلعبوا. السينما تاعهم نعرفوها. على بالك معمر؟ على بالي. خرج علينا نضرب. رجع يجتمع هو والشيخ رابح بالصيادين وحرشهم علينا. 6 ما جاوش يخدموا البارح. ايوا. لو كان جا راجل كان عمل تاويل مرته ما يخليهاش تخدم عندنا. ولو كان حوزوها. لا ماشي فكرة، بالعكس غير هي اللي خليوها تخدم عندنا. قل لي الصيادين بزاف راحوا معاه l'OAP. البارح كانوا 9، وليم زادوا عبد الرحمن واحمد الروجي والمرجي. اما لا عشوا مليح وقول على كل ما يديروا. ما عليه. تنكرت خيره والفرات فاطمة قاري بختة. هيا بختة دخلي. فاطمة خيره عماري ضاويه طابو خود يمينه فاطمة بنت عمر الطاوس بنت الحرش ليما المروانيه يمينه الضاوي بكوش الزوره وشريفه النكازي. انتم رجعوا لدياركم، ما كاش خدمة لكم. كيفاش هذا ما كاش الخدمة؟ انا خاطي شوفوا المعلم هو اللي قال لي. ياك المعلم يجي على 10. هذا الشيء شغلكم ماشي شغلي. ياه صار شغلنا. رايحة وين؟ رايحة وين؟ بزينك يا المشية. رايحة وين؟ رايحة وين؟ بزينك يا المشية. جابلك ربي كل الناس سايبة، غلطة في حسابك ما كيش جايبة، شي خبر للدنيا والدين. رايحة وين؟ رايحة وين؟ الشمس الذهبية. حاسبة كل الناس حشيش طيعة تحت قدامك، غير تمشي وما تعرفيش اش صار على جالك، وفي طواعك ورات الناس عيبها، وكل واحد يقول انا نجيبها، كل واحد حلف بيمين لا حيا يا خويا في الدين. ورايحة وين؟ رايحة وين؟ الشمس الذهبية. ماشية في الدنيا ما جايبة خبر واش نكونوا، كان عباد الله حنا او حيوان بجملة، يا وعندنا قلب احنا تاني كي نحبو نصونوه، وكل واحد فينا عنده غرام عنطر العبلة، كان هو ما دون سبيل غير تمشي بالعجلة، وحاسبة ما عندكش مثيل يا وراكي في غفلة، كان ميمونة وليتي بنت الأحمر وجنونو، عندنا في القرآن كنوز حافظين البسملة، أو بنت القرصان انتي من واجو وسفونو، من بلاد البهجة نحن ولاد رياس ونبلة، جدودنا في البرهان دليل عندنا 1000 خصلة، قد ما نحكي لك وقليل واش نحكي للعكلة. ورايحة وين؟ رايحة وين؟ بزينك يا الماشية. رايحة وين؟ رايحة وين؟ بزينك يا الماشية. جابلك ربي كل الناس السايبة، غلطة في حسابك. ما كيش جايبة شي خبر للدنيا والدين. رايحة وين رايحة وين الشمس الذهبية. كان جيتي من بلاد الروم حافظة سر الكل علوم اوش ووفا، كان تعرفينا بتموم ناس شجعان وشرفة. كان جيتينا من اسطنبول بنت الوجاق وبنت فحول وبنت الخواجة، سقسي في التاريخ يقول واش ريص البهجة. رايحة وين رايحة وين رايحة وين رايحة وين بزينك يا ماشية، جابلك ربي كل الناس سايبة، غلطة في حسابك ما كيش جايبة شي خبر للدنيا والدين. ورايحة وين رايحة وين الشمس الذهبية. تم صباح اليوم بولاية الأصنام توزيع الأراضي الفلاحية على المستفيدين من أبناء الشعب في نطاق الثورة الزراعية. وبهذه المناسبة أدلى وزير الفلاحة والإصلاح الزراعي بتصريح جاء فيه: إيه ثورة زراعية يماك، ثورة زراعية لا تهرب بينا حلو أنت. هاي عبس. Il y a plusieurs modèles de trousses, monsieur Lanvin. De la plus simple, qui ne coûte que 40 francs, avec la vélo de toilette, à la plus complète et la plus luxueuse. ليه يا سي خليفة واش عملت؟ يا أخي ما عملت والو. هيا راه تربح هيا. Pour ceux qui aiment retrouver dans tous leurs produits de toilette le parfum boisé de monsieur Lanvin. On les trouve dans toutes les parfumeries agréées par Lanvin. الحكومة تعطينا l'allocation familiale. معلوم تعطيكم l'allocation familiale هو وشهرية مضمنة والبابورات جدد، كل شيء يمشي بال électricité والطبيب والدواء ويعصر يعصر مش من ذلك. ما لا يا عمي ربحي لا كاينه منها اي تاع l'allocation familiale، ما عليا الا نزيد نتزوج. وانت كاش ما بقى تتزوج؟ وعلاش ما نتزوج؟ هرب مني. تضحك جات على قلبك، كاين اللي فيها ضحك. يا ودي يا معمر، كي خليفة كي الحكومة في زوج ما يصلحوش، يحطوا علينا باكي الفراد. ما تقولش هكذا يا عبد القادر، راك غلط. الحكومة هي انتيا وحنا كامل منها. عندك شهرية مضمنة، عندك حقوق اجتماعية وعندك بزاف فوائد أخرى. سوا سوا ولا لا لا. اركو يا سمينة، حورية ملكي، نادية الزوهي، زهير عبد المولى، فاطمة بدري، فاطمة بدري. واش هذا؟ طرشتوا ولا؟ ما طرشناش، انتوما اللي ما فهمتوش باللي احنا عباد وباللي احنا الشعب. طب بابا حنيني، حد نسى عنقروا الشاش وخرجوا القرون. ما تخزيوش الشيطان؟ ما تخدموش؟ حتى يجي المعلم نتاعك يهدر معنا ويقبل الشروط نتاعنا. صار عندكم شروط؟ ايه ربحت زريعه واحدة كي انت كي معمر. صار انت اللي راكي تعمري في رسالة من النساء. راجلك يشوش في الرجال وانت تحرشي بني النسوان. لا ماشي العالية، انسى الكل. 4 سنين بركات، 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 4 سنين بركات. البو يمات يمها خدمة. والله ما شبعت النعاس، الولد مريض الليل كامل وانا سهران. واش بيه؟ سلامات. وين عارف واش بيه؟ الحمى والسعله والعرق، وزيد حتى نوض على 5 تاع الصباح. عمر الصنادق كي البارح ولو البارح وكل يوم على ماشي على 2 فرنك. لو كان الخلاص مليح ما عليش. هاك هاك 170. يرحم والديك ما تضربش، روح غير بالعقل، راك تعرفني تغير. لو كان انت من حقك تخدم في البيروات ماشي بالكاميوات. هيا بركة من هذا الكلام الفارغ، وحنا كاش قرايه قريناها، البيروات لمواليهم. اعطينا زاليمت. واش هذه القمصه كانت في الماء ولا؟ هذا هو القماش، اشعل ولا بطل الدخان. واش راه لي فيه؟ والله ويسمعك تقول هكذا غير يحاوزك. يدز معاهم كما يقولوا في سطيف. اواه ماشي في سطيف. كيفاش؟ قلت لك ماشي في سطيف اللي يقولوا دز معاهم. السطيف عنابه ولا شلغوم العيد كيف كيف j'en ai marre. Oui j'en ai marre، يا j'en ai marre، يا j'en ai marre، يا j'en ai marre من كبار كانية. يا اخي يا اخي احنا متخذين ورانا نضحكوا. يا j'en ai marre، j'en ai marre، j'en ai marre من كبار كانية. وشنو هذا يا؟ النساء اللي كانوا يخدموا عندنا عملوا اضراب، واش نديروا؟ نتكيفوا كارو ربي يعمل تاوي. اواه خلاص وقيلا طرد قد نتاع الصح، اذا فاتوا دخلوا نساء في المعمعة ما تفرج بخير على خليفة. النساء راهم عاملين اضراب، هذه 3 ايام ما خدموش. تعرفوا علاش؟ على خاطر حاسبينهم حيوان. الخليفة يطرد اللي يحب ويخدم اللي يحب، وهذه المرة طرد 6 نساء. عرفتوا علاش؟ على خاطر يديهم تاكلهم الملح. معلم معلم. صح مالا كيما تفاهمنا. ها مع السلامة. واش كاين؟ واش كاين؟ معمر ورابح والصيادين الكل اللي يخدموا عندنا واللي يخدموا عند الوابي كامل كيما راهم مجتمعين، ومعمر يعمر لهم في راسهم. وين هذا؟ وين؟ هنا عند الباب. مليح. شوف الروجي وسيحي وفاتيكي جيبهم معاك ويلا. اليوم نوكلوها لهم نتاع الصح. يلا على الدروس. للدروس للدروس. خدم خدم ومن بعد طرد للزنقه كي الكلاب. ايوا وين راكم يا رجال؟ يا اخي مش مرتك اللي حاوزها. نعرف ليه هو راجل يحب يورينا الرجليه تاعو، ما يهربش على مرته، يهرب عليها عامين ويخليها تخدم عند الرجال. انتم رجال، مالك يخلص نتفاهموا راسك. لا ماشي كي تخلص، دركا هنا قدام الرجال. هنعلو الشيطان، هنعلو الشيطان. خليفة راه مستعمركم. واش من الشيطان؟ كامل يا خوا. يا جماعة هيا نضرب مع بعض المعمل يلا. سمعوا يا جماعة، إذا راكم ضالين نوخر لكم الطريق باش تفوتوا غير ما كان له. احنا ماناش مخرين من هنا ليل ونهار، حتى المعلم تاعكم يقبل الشروط نتاعنا. عرفوا يا جماعة، عرفوا كل شيء بالنظام صح، كل شيء بالنظام. بس يا جماعة بارك الله فيكم ساعة. الو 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 صح، زيد له. هاي هيا.